السلام عليكم الدراري وتحياتي لكم واحد واحد. المهم خوتي، اليوم درت لكم هذا الفيديو الاساس باش غادي نحبس هاد السوشيال ميديا، نحبس هادشي كامل ديال الفيديوهات والسوشيال ميديا بصفة نهائيه. قرار يعني خديتو قرار نهائي. يعني كنقول لكم اخوتي، المهم سموحات لاي واحد غلطنا في حقه، سبيناه ولا عايرناه ولا شي حاجة ولا قلنا ليه شي حاجة مش الهين. حنا ما بغينا نكملوا لعبات، ولكن شوف كاينين شي ظروف كتكون اقصى وكتكون الحكم ديالها قاسي، يعني ما تقدرش تزيد تعطي ولا تزيد تكمل، يعني ما فهمتي. المهم خوتي، انا والله العظيم ما بغيتش نحبس انا، ولكن شوف، ولكن كتجي بعض المرات للضرورة احكام. كاينين شي حوايج ما كيخلوكش تزيد تكمل في هادشي. صافي قررت اخوتي باش غنحبس ان شاء الله، والله يسهل على الجميع والله يسهل على كل واحد. ونتمنوا لكم اخوتي ان شاء الله نشوفوكم ان شاء الله في شي حوايج اخرين ان شاء الله. الدراري كل واحد يخدم، يدبر على راسو، ويقرا، يدير شي حاجة على مستقبله، يكون راسو براسو، فهمتي ولا لا؟ الحياة راه هي بحال هكا، فهمتيني ولا لا؟ راه كيجي ضروري واحد النهار الانسان، اي واحد كيجي الاجل ديالو، يا اما يموت يا اما المهم باش ما نطولش عليكم اخوتي، تحياتي لكم والسلام عليكم اخوتي. وانا صافي هذا هو الفيديو الاخراني اللي غندير وغادي نحبس بصفة نهائيه. تحياتي لكم اخوتي، السلام عليكم.